كانت مجرد رحلة داخلية اعتيادية على متن الخطوط الجوية الليبية بين مطاري بنينا وطرابلس في صباح 22 من ديسمبر عام 1992. لم يتوقع أحد أن تنتهي الرحلة رقم 1103 بكارثة جوية قبيل هبوطها بلحظات، ليتناثر حطامها على منطقة سيدي السايح القريبة من المطار في ضواحي العاصمة طرابلس، مخلفة 157 ضحية. ورغم أن النظام السابق كان قد فتح تحقيقا بالحادثة، إلا أنه تكتم على النتائج، وهو ما اعتبره مراقبون محاولة من النظام لتوظيف الحادثة سياسيا من أجل رفع الحصار الذي كان مفروضا على ليبيا في ذلك الوقت. التحقيقات التي تم الكشف عنها بعد ثورة فبراير خلصت إلى حدوث تصادم مع طائرة حربية تابعة لسلاح الجو الليبي من نوع ميغ 23 كانت قد أقلعت من مطار طرابلس في نفس وقت هبوط الطائرة. اليوم لا يزال أهالي الضحايا يأملون في الكشف الرسمي عن خفايا الحادثة وإحالة كل المسؤولين عنها للقضاء.